رفيق السماح، صاحبي الازرق، ماهر خيار الدين، فهمي فتح الله، ثامر المهذبي، علي الملاسي، وليد الناري. حضرت اليوم في les tests استرال سوسة، عيطوا لنا باش نعملوا test على trois produits. كفكرة باهيه للصنايعيه باش تميز بين ال produits. كان منهم produit واحد اللي هو produit استرال. كل واحد عنده caractéristiques نتاعو. بالنسبة للان ما يشارجيش برشا. حسب الخبرة نتاعي عجبني ال panneau رقم 2. ال produit الثانية معناها شارجات بالكدا وغطت بالكدا، حتى الابيض نتاعها مزيان ça va. كي تعاود deuxième couche وكي شاح عطية معناها البيوضيه وتحسه قاعد يمشي ويبيع ويغطي على الحيط. عنده مردوديه عالية وحتى من الريحة من كل شيء ما يقلقش. وال trois باهي. ال numéro 3 ça va مش هو. نقول انه رقم 2 اللي هو produit استرال. حتى الاخرين مش معناها مش مخايبين ça va، ما ديما الثاني ديما خير. في كل شيء عجبتني الاسترال خير. الاسترال طورتنا، ما عادش عندنا صعوبات، كل مشكل ولا عنده ليه حل في l'humidité. جربت اغلبية ال produits اللي في السوق اللي تدور في تونس، وجربت معاهم استرال وقيت راحتي وارتحت خاصة مع ال produit استرال. ديما تقعد نقولوا احنا رقم 1 في تونس. Astral, let's color.